كيفكن يا حلوين؟ الله يسعد لي مساكن وصباحكن وكل أيامكن. رح نتعرف اليوم على أكلة فاهيتا، أكيد بتعرفوها بس في أسرار، في هيك بعض التريكات لازم تتعرفوا عليها. تابعوا معي الفيديو للآخر لحتى تتعرفوا عليها، لأنه في بأول الفيديو في بآخره هيك شغلات، يعني إضافات بتعطي للفاهيتا طعمة كتير طيبة وسحرية، وبتطلع معنا منا ناشفة جوسي. أكيد رح تتابعوا للآخر، ولا تنسوا أنكم تشتركوا بالقناة وتحطوا لايك للفيديو، وأنا مرحبة بكل تعليقاتكم وملاحظاتكم بأسفل الفيديو. بالبداية أحبابي حطينا زيت وسمنة وشوحنا البصل اللي قطعناه قدامكم والفليفلة الملونة اللي بتعطي منظر كتير حلو للفاهيتا. هلا هون أنا عندي فطر معلب. صراحة الفطر المعلب بيجي قاسي شوي أو بعض الأنواع منه، فأنا بفضل إنه نضيفها مع البصل والفليفلة لحتى يستوي بشكل جيد. وما ننسى البهارات الموجودة، البابريكا، البهارات الفاهيتا، البهار الأصفر، يعني هاي الشغلة بترجع لرغبتكم انتو. أيضا بدنا نملح البصل والفليفلة لحتى هيك يدبلوا شوي مع بعضهم. والملح لازم كمان أيضا نضيفه على دفعات، يعني الدجاج لحال، الفليفلة لحال، كلهم بدنا نملحهم حسب الرغبة. الدجاج حيكون مقطع عندي بهذا الشكل، حتبله على جنب شوية ملعقة كبيرة من الثوم المهروس، ونفس البهارات اللي ضفناها للبصل والفليفلة رح نضيفها للدجاج. ما ننسى الزيت اللي بيساعد بالتتبيل، وأيضا أنا هون حطيت الذرة معهم من 3 ل4 ملاعق خل. أنا هون عندي كمية الدجاج تقريبا كيليين. وما ننسى دبس الرمان، مكون كتير رئيسي وبيعطي طعمة طيبة. وأنا على طول بحط حبة كيوي بهذا الشكل، بقطعها ناعم. هي ما راح تبين هلأ، خلال تعرض الفاهيتا للحرارة راح تدوب، بس تعطي طراوة للحم وكتير طعمة طيبة وتكون هيك جوسي. أنا حطيت حبة كيوي وحدة، فيكن أنتوا تضيفوا حبة ونص أو نص حبة، وخلطتهم بهذا الشكل. وبعد ما تبلتهم هيك ساعتين بالبراد حطيناهم فوق الفليفلة والبصل وقلبناهم. وهون أنا عصرت بردقانة، أيضا البردقان بيعطي طعمة كتير طيبة، حموضة طيبة، جوسي. وما ننسى رشة الأوريجانو كمان. أنا هون ما كترت كتير، بس فيكم تكتروا حسب الرغبة. وخليناهم يعشقوا بعضهم على الغاز وياخدوا هيك النكهات الطيبة. هيك صارت جاهزة عنا الفاهيتا أحبابي. بنفردها بالصينية. أنا هون كان عندي موعد الإفطار فحطيت عليها الجبنة وتركتها على موعد الإفطار فيني سخنها. وألف صحة وهنا على قلبكن. أنا باي.